الراجل البائس دوت عنده قوة خارقة قوية جدا، بيعيش في شقة صغيرة، بيشتري هدوم رخيصة، لكن على طول شايف ان الحياة ديت مش ليه، وانه لازم يتعامل بطريقة احسن. بسبب ان قوته هي التحكم في الاشياء عن بعد، جاب نار وبدأ يتدرب عليه. نيك كان عنده خطة ولازم يعملها، وهو انه يراهن مع المجرمين على لعبة النار، ويستخدم قوته في انه يتحكم في النار. اول مرة اتعمد انه يخسر علشان يبين ضعفه والناس تراهن اكتر، وبكده يحقق ربح اكتر. ولكن للأسف نيك مقدرش يغير حاجة علشان النار ده كان بعيد عنه، وكان صعب انه يستخدم قوته في انه يحركها، وبكده خسر مرة تانية. رجع جري لبيته، ولكن النهاردة كان جاي معاه ناس كانوا بيدوروا في شقة نيك على حبيبته القديمة. ولكن ازاي في بنت ممكن تعيش في بيت شكله كده؟ فضلوا يدوروا عليها في كل مكان علشان حبيبته القديمة كانوا عايزين فلوس منها. ولكن بعد لما مشيوا لقى ان في حد بيخبط على الباب. مسك المسدس وكان مستعد انه يلاقي الناس اللي هرب منهم عشان الرهان، ولكن لقى بنت صغيرة. البنت دخلت وما كانتش خايفة، وقالت له انها طالبة مساعدته. قالت له ان عندها طريقة تجمع بيها 6 مليون دولار، تسأله لو حابب يشاركها فيها. نيك كان فعلا محتاج الفلوس دي، فكر في الموضوع ده، حتى ان هي عرضت عليه تعزمه على الغدا. ولما سمع مهمة البنت دي قال لها الطريق ده صعب عليا وطويل وانا ما اقدرش عليه، ومشي وما فرقش معاه 6 مليون دولار. البنت قالت له ما تمشيش، انا ممكن اقنعه. وقبل ما يمشي من السوق جه بتوع الرهان اللي عايزين منه فلوس، وقبل ما يهجموا عليه كان هو استخدم قوته في انه يقضي عليهم حتى من غير ما يلمسهم. لكن اللي ما كانش عارفه ان الشخص ده كمان عنده قوة خارقة، وكان خلاص هيموت نيك. لكن البنت الصغيرة كلمت واحدة تعرفها تيجي تنقذه، وبعد كده لما فاق اديته وردة. نيك بص في الوردة وعلى طول افتكر قصة ليها علاقة بالوردة دي. افتكر ابوه زمان، وقد ايه هو اتضرر من المسؤولين عن قتل اللي عندهم قوة خارقة، وانه فضل طول حياته بيخبيه منهم. وفهم فعلا ليه البنت دي اديته الوردة، علشان يعرف ان امها مع الناس دي، وانه لازم يساعدها. ويتخيل كمية الادوية اللي بتخش في جسم امها دلوقتي، واللي برضه بتخش في جسم حبيبته، وهما الاتنين تحت رحمة الدكاترة دول. نيك فعلا حس بالذنب، وقرر انه يساعدها تخرج امها من المأزق ده. لكن البنت قالت له 6 مليون دولار اللي قلتلك عليهم قبل كده ما كانش كلام صحيح، انا كنت بقول كده علشان تساعدني وتفهم ان كلنا في خطر، واني لو ما انقذناهمش مش هما بس اللي هيموتوا، احنا كمان هنموت. انا استخدمت قوتي الخارقة في معرفة مستقبلنا، واحنا ما عندناش اي فرصة في النجاة. في نفس الوقت البنت صاحبته قدرت انها تهرب من الدكاترة، ووصلت لمكان قديم على البحر. البنت دي باين انها تايهة، لكن هي بتتجنب الراجل اللي ماشي وراها ده. لكن قبل ما تهرب منه ظهر بقية الفرقة، وكلهم مسكوها وخدوها في العربية علشان يوصلوها للشركة. ولكن البنت دي عندها قوة خارقة انها تتحكم في الناس. ولكن الجارد ما كانش غبي، وعرف هي بتحاول تعمل ايه. ضربها وخرجها بره العربية، واخدها حمام عمومي علشان يديها دواء يخدرها. ولكن هي قدرت انها تتحكم فيه على اخر لحظة، وخلته يروح يموت شريكه. وبعد لما فاق من تأثيرها جرى على الحمام عشان يمسكها، ولكن هي كانت مستنياه وضربته، وبكده هي عرفت تهرب منه. نيكو والبنت الصغيرة بدأوا رحلتهم بإنهم يدوروا على حبيبته القديمة. قرروا يروحوا لواحدة قوتها الخارقة إنها بتعرف تشوف الناس فين. البنت الخارقة دي قدرت إنها توصل لحبيبته القديمة عن طريق يافطة كانت واقفة جنبها. البنت أول ما شافت حبيبها القديم جريت عليه ومسكت المسدس وبدأت تضرب نار عليه. هو كمان كان متعصب جدا منها، وقعد يقول لها كل دوت ومش بترد على رسايلي ولا حتى مكالماتي. ايه اللي شغلك عني؟ وليه مشيتي مرة واحدة؟ بسبب الدواء اللي الدكاترة حقنوها بيه. نسيت أجزاء كبيرة من الذاكرة بتاعتها. أول لما وصلوا الفندق البنت نامت من التعب، ونيك نام جنب حبيبته. ولكن هو ما كانش حاسس بالمشكلة اللي بتواجهها، وهي إن حبيبته أدمنت على الحقن اللي كانوا بيحقنوها بيها. وبعد ما هربت وما خدتش الجرعة بدأ جسمها يضعف أكتر وأكتر. فقرر نيك إنه يروح لزعيم العصابة اللي حقنوها ورفع السلاح عليه. ولكن طبعا مهما عمل هو مستحيل يقدر عليهم كلهم، وضارب بينه وبين الأمن خناقة كبيرة. بعد ما نيك افتكر إنه قدر عليهم ظهر جارد عنده قوة خارقة أقوى من نيك. وقبل ما يقضي على نيك تماما الزعيم قال له توقف، خليه يروح ليها علشان تعبها هيخليه يرجع تاني. ولما روح الفندق تاني قال للبنت الصغيرة إنه لقى مفتاح هناك. رجعوا تاني للبنت اللي بتعرف أماكن الناس، مسكت المفتاح وقدرت تعرف مكان الشخص ده، وقالت له إن الحل الوحيد إنها تروح ليهم هناك. نيك قعد يفكر يعمل ايه علشان ينقذها وينقذهم كلهم. قرر انه يكتب جوابات، وقال لهم توقيت معين لكل واحد من صحابه يفتحوها فيه. وبعدين ركب حبيبته عربية وقال لها تروح له عشان هي محتاجة الجرعة، ووعدها انه هينقذها ومش هيسيبها ابدا. اول ما البنت وصلت للزعيم افتكرت كل اللي حصل معاها، واكتشفت انه عنده نفس القوة الخارقة اللي عندها. علشان كده ما قدرتش انها تسيطر عليه، لكن قدرت تسيطر على جارد من فريقه
بعدها نيك عمل خطة عشان الزعيم يقدر يوصل له، وفعلا الزعيم قبض عليه وأخده المقر بتاعه. وبعدها بفترة ظهرت حبيبته، ولكن كانت متغيرة جدا، ما كانتش فاكراه نهائي، وده كسر قلب نيك جدا. بعد ما خطفوه واخدوه لمكان مهجور علشان يقدروا يوصلوا لبقية اللي عندهم قوة خارقة. في الشنطة اللي معاهم دي كان موجود المصل المضاد للحقن اللي معاهم. فجأة لقوا ان المكان مليان بأصدقاء نيك. بدأت الخناقة الصعبة جدا دي اللي بين كل الناس الأقوياء دول. وفي وسط العراك ده نيك قدر يفك حبسه واشترك مع أصحابه في إنهم يقضوا على العصابة دي. وقبل ما يقدر إنه يقضي عليهم حبيبته استخدمت قوتها، وبدأ كل الفريق يكون ضد نيك. نيك قوته زادت جدا بسبب إنها بتزيد لما يحس بخطر على الناس اللي بيحبهم. بدأ نيك يسدد ضربات متتالية للراجل ده، وحتى إن الراجل ما قدرش يدافع عن نفسه. نيك قال إنه بيستسلم عشان يقدر يقرب من الزعيم. أول لما قرب سدد له ضربة قوية جدا، وفتح الشنطة وهدد إنه يستخدم آخر مصل في جسمه، وبكده هيبوظ آخر محاولة ليهم إنهم يسيطروا على البنت دي. فضل يكلم حبيبته على أمل إنها تكلمه، لكن البنت ما كانتش فاكراه خالص. بعد كل التهديد ده نيك حقن نفسه بالمصل وضحى بنفسه علشان ينقذ حبيبته، لأنه لو ما خدتش آخر جرعة هتفوق وترجع لطبيعتها. بعدها بلحظات لقيته البنت الصغيرة وكان معاها شمسية كبيرة، وطلع إنه ما حقنش نفسه بالمصل حقيقي، وإن المصل الحقيقي هي مخبياه. حبيبته ما قدرتش تنسى إنه ضحى بحياته علشانها، حتى إنها لقت جواب أحمر اللي هو كان سايبه لها. أول ما فتحت الجواب لقت صورة مكتوب عليها أنا بحبك، اقتليه فورا. والبنت فعلا قتلت الزعيم. الفيلم العبقري دوت اسمه بوش، فيلم مسلي جدا وكل الناس هتحب تشوفه. اتمنى انكم تكونوا استمتعتوا وانتوا بتشوفوه. ما تنساش تحط لايك وتعمل اشتراك في القناة علشان تشوف كل جديد. مع السلامة.